سلام يا حلوين، معاكم مارلين من تاني. والنهاردة هنعمل فلافل. فلافل يا جماعة، تحسوا كده انكم ايه، قاعدين في مصر وانتوا بتاكلوها. يعني لو انتوا مش في مصر، بس لو انتوا في مصر يعني هتحسوا برضو بالطعم الحلو يعني. فلافل يا جدعان. المهم، دلوقتي الفلافل الحلوة دي زي ما انتوا شايفينها كده هنعملها مع بعض من الاول خالص. يعني هنجيب الفول المدشوش وكل حاجه كل حاجه، فتستنوا لاخر الفيديو وهتشوفوا حلاوتها وجمالها. وما تنسوش لايك سبسكرايب كومنت اند شير. وقد ايه مقرمشه من بره وجميله من جوه. دلوقتي انا معايا كيلو من الفول، نقعته 4 ساعات، كان منقوع في الميه. عامله كيلو عشان خاطر احنا هنحط في الفريزر عادي، احنا بنخزنها في الفريزر مادام هنعمل بقى نعمل كميه وخلاص. دلوقتي عندي ربطه من البقدونس، من الكزبره، من البصل الاخضر. هنحتاج طلقه كبيره متقطعه و5 فصوص ثوم، وممكن تحطوا قرن فلفل حراق حسب الرغبه. ودلوقتي انا هفرمهم، هاخد حبه بحبه، هاخد حبه من الخضروات الفريش دي، وبعد كده هاخد حبه من الفول المدشوش، هاخد حبه من البصل مع الثوم. وممكن تعملوا كمان تحطوا فلفل اخضر حراق، ده يعني اللي انتوا عايزينه لو انتوا تحبوا يعني. هفرم حبه بحبه لغايه ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه، وزي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. وزي ما انتوا شايفين بقت بالمنظر الحلو دوت، ده القوام اللي احنا محتاجينه للفلافل. بقت حلوة قوي. يلا بقى اوريكم ازاي بنحطها في الفريزر. بجيب الزيبلوكس، بحط يعني كمية حلوة، تقضي زيبلوك حسب الزيبلوك اللي عندكم، يعني عندكم كبير عندكم صغير حسب الزيبلوك. فاحط كفاية ان انا اقدر ابططهم ويبقوا فوق بعض، يعني بالمنظر ده. احنا هنخزنهم بالمنظر ده، هسويهم كده واحطهم فوق بعض ونخزنهم في الفريزر. بيسهل لكم جدا انكم تعملوا الفلافل مرة واحدة، احسن ما تقعدوا تنضفوا كل مرة وتعملوا كمية صغيرة بكمية صغيرة. اما بعملها بالطريقة دي وبدخلها في الفريزر، ووقت ما بحتاج بطلعها قبلها شوية تفك وبعملها وخلاص. مفيش اسهل من كده صدقوني، تقدروا تفرزوها وبتطلع برضو جميلة. فنعمل بقى الحبة دول مع بعض. بليز لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب، تفعلوا الجرس عشان كل ما انزل فيديو يقدر يوصل لكم، وتعملوا لايك وشير وكومنت وقولوا لي بتحبوا تشوفوا ايه تاني، نفسكم تشوفوا وصفات ايه تاني. دلوقتي بقى ايه، خدت كده حبة نعملهم بقى مع بعض. دلوقتي هحط ملح وكمون وكزبرة ونعناع ناشف
والسر هنا ان احنا بنحط يعني حبة صغيرين جدا، ربع معلقة او اصغر من البيكنج صودا. فدي يعني حاجة مهمة يعني. اللي هو الكربوناتو. فدلوقتي انا بقليها، بحط عليها سمسم على وشها، بعمل الشيب اللي هو المدور دوت، بحط السمسم وبقليها، وبعد كده بطلعها على مناديل عشان المناديل تقدر تشرب الزيت. وبس بكده، بألف هنا وألف شفا. وأكيد انتوا مش تعبانين، ايه شفا دي يعني؟ بألف هنا مش عارفة ايه بألف هنا وشفا اللي احنا بنقولها دي يا جماعة. يعني بألف هنا بس كده وخلاص. بقت حلوة وجميلة وطعمة فظيعة بجد. كان مع فول بقى كده بقى والفلافل، حاجة ايه، فطار مصري أصيل وزي العسل. المهم بقى عايزة اوريكم قد ايه هي مقرمشة كده من بره، ومن جوه طرية وجميلة. وألف هنا، وأشوفكم الفيديو الجديد. باي باي.